الطعام يلعب دور، لقمة الحلال والحرام تلعب دور، لها أثر. أنا ما أحب أتطرق إلى هذا. ذاك الإنسان الخير المؤمن اللي كان يطلع للمسجد يوميا، صار عنده ولد وكبر ابنه شوية، يوم من الأيام طلع ابنه إلى المسجد، من طلع ابنه للمسجد الناس تصلي، ولد صغير يلعب. هذا باختصار طبعا، لأن ذكرتها على المنابر. يلعب هذا الطفل، يلعب. اكو قبل ماكو هالبوري ماي وماي وكذا ويجيبون لا، كان يجي هذا الساقي يروح يملأ القربة ماء ويروح يبيعها على الناس، يبيع ماي على الناس، هذا ياخذ هالقد، هذا ياخذ هالقد، هذا يتعب الرجال، يروح ويجيب من الشط ماي ويبيع. هذا وقت الصلاة وصل للبلد، خلى القربة خلاها في صحن المسجد بالحوش على قولتنا بالجامع، وطلع يصلي. هذا الطفل هم باوع يمنه يسرى، شاف ماكو احد بس القربه موجوده، خذاله شيء هسه شيء حاد كذا شيء، ضرب القربه اريق ماؤها، ظل يصب الماء لما ما الرجال خلص صلاته. من خلص صلاته رجع شاف ماي ماكو بعد. زين، هذا اولا تحتاج خياط، كنت تخيط، هذا مصرف بها. ثانيا هذا وقته راح يضيع، هذا الخياط وكذا، وياخذها ويجيبها بعدين يملأ الماء ويرجع وكذا، هذا وقت راح يضيع اخويا، وقت راح يضيع، هذه فلوس قاعد يشتغل هذا الرجال على باب الله. زين، على العموم عرفوا ان الطفل هو الذي ثقبها. خذه، اعتذر الرجال، ابويا انا اعوضك المال، اعوضك الماي، اعوضك الخياط. قال لا خلاص طفل هذا. الشاهد رجع للبيت، قال لها زايره تعاي، زوجته تعاي، ماذا جرى؟ وش صار؟ أنا هذا ابني غذيته من حلال، لقمة حلال وتربية حلال دينية إسلامية، اليوم سوى كذا وكذا. أكو شيء أنت انطيتي الطفل من حرام وأنا ما أدري؟ قالت لا، أنا هم غذيته من حلال ورضعته من حلال، كبرته كما يرضي الله ويرضي النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لكن أكو شيء. شنو هذا الشيء؟ قالت له لما كان حملا في بطني، كنت حاملة به، زين، أنا اشتهيت أن أشرب ماء الرمان الحامض، ماء رمان حامض. هاي هسه اكو كلمة عند العرب ما أحب أحكيها يعني. زين، هاي المرأة أنه تشتهي بعض الأشياء. الشاهد مولاي العزيز، أنا اشتهيت أن أشرب ماء رمان حامض، وأنت ما موجود بقربي، يجيب لي رمانة حامضة أشرب مايها. عندنا جار عنده شجرة رمان، وهذا الرمان متدلي على البيت، فأنا خليت لي شيء، صعدت اكو رمانة متدلية ما لم تقتطف، فأنا ثقبتها، ثقبتها، فعصرت مايها، عصرت مايها، طلع الماي حالي حلو، مو مثل ما أنا أريد، فتركتها، خليتها معلقة وتركتها. ببداهة الحال بعد هاي الرمانة إذا ثقبت راح تخرب، فخربت. أنا هذا الشيء الوحيد اللي أنا شربت من ماء الرمان هذا، لم أخبرك ولم أخبر صاحب الدار، وظلت. قالها بلى، هذا هو الحرام، هذا حرام مولانا. هذه ثقبة رمانة وشربت مايها، رمانة يمكن يبريهم الذمة، يمكن ما يبريهم الذمة، لم يستأذن من صاحبها. هذا الأثر، شفت أخويا؟ هذا الأثر. فشوف واحد بيته كله حرام، أمواله كلها حرام، ويفتخر على الناس، والله أنا عندي فلوس أكثر. فلوسك من حرام، هذه نار جهنم، توردك إلى نار جهنم. الله يبارك بكم إن شاء الله.